حياكم الله، وما زلنا متواصلين معكم مع شخصيات محبوبة لدى الجميع، ولكن اليوم ضيفنا غير. ضيفنا يخص الموروث الشعبي، الناس يحبون الأصوات الزينة، سواء المنكوس أو الهجيني أو ما شبه لذلك. اليوم في ضيافة صاحب الصوت الجميل الملقب بالمرهي. يا مرحبا مساء. يا مرحبا مليون. تبقى وتحيا. والله اللي مرحبا يا ابو سالم، والله انا من ابرك الليالي. الله يبارك في عمرك. شوفت اللي مثلك. يا مرحبا يا اخي، لك صوت مميز ونبرة خاصة في الغرض المنكوس بالتحديد. الله يطول عمرك. لاني محب المنكوس. ولك قاعدة جماهيرية، ودائما يقولون خالد ليش ما تصورنا المرهي؟ ليه انقطع غياب طويل؟ قلت الغايب عذره معه، لكن إذا تواجدت عنده راح يسرد الموضوع كامل لكم. والله يا ابو سالم انا مريت ببعكة صحية، يمكن قد لي تقريبا سنة وانا مختفي من العالم من الوعكة اللي انا مريت بها، مسوي عملية والحمد لله الحين ان شاء الله اني طيب وبخير، وان شاء الله انه نشوفنا قريب باذن الله. طهور اخونا علي الدرعة خذاله فترة هو في الخارج علاج الحمد لله، واتكلت عملية بنجاح، ولا عقب الصبر الا العافية والاجر. الحمد لله. اللهم لك الحمد. نطلع من هذا النمط كامل ونبغى نسمع شيء عقب ذا الغياب. ابشر. عدا ليلى وانك شايب يوم مر عصير تجاويت كل الليل حقني على شنه وهني الحمام إلى جفه المكان يطير يعنز على متن الهوى روس جنحنه. سلامتك. صح لسانك، صح بدنك نفداك. وفي حاجة أنا أبغى أوضحها لك. أنا ودي أنها تنزل من أسنابك. أكثر العالم ليه ما تشارك في البرامج؟ ليه ما تشارك في البرامج؟ والله ما هو بكره للبرامج، لا والله، وبالعكس البرامج فادت ناس واجد، ولكن أنا البرامج اللي فيها تصويت أبتعد منها. هذا الكلام أبتعد منها ليه؟ لأن في ناس مبدعين وشفناهم وعرفناهم وأسماء كبيرة ولا فيها انصاف، ويروحون يعني يكون جمهورهم يعني ما في تصويت، أو الشيء اللي فيه تصويت أنا ما أحب. أنا وافقك في الرأي. بعض البرامج تظلم ناس وتفوز ناس نعم عشان التصويت، والتصويت يصب لصالح من؟ للبرنامج نفسه. نعم. وأما إذا أنا كشخص منشد أو شاعر دخلت في هذا البرنامج، أحب أنه يكون برنامج إنصافي كامل، خارج عن الدعايات والتصويت أو ما شبه لذلك. فمهما كان، حتى لو ما دخلت أنت جميع البرامج، أنت رجل ناجح ولك بصمة ولك قاعدة جماهيرية. الله يطول عمرك. هذا مو بيقول خالد، والله إنه مرحبا، يقوله تواصل اجتماعي سواء اليوتيوب أو غيره. والله إنه مرحبا ويسعدني ويشرفني وإخوان وغالين. وش يقول الدرع؟ احنا بغينا صوت ثاني. حنيني حوير ما راده مهجود مع زرجة خلفة سرت ليلها كله التلزع وجنب أول الطرش منقود جبود روح رميان ومروسها خلاه. سلامتك نبدأك. يسلم صوتك. الله وصلنا لتغطيتنا المطلوبة
وضيفنا تعبان وعاذرين ما نبغي ناخذ منه الكثير. والله مرحبا يا ابو سعد. ونوعدكم ان شاء الله بزياره خاصه له عند الحلال. مرحبا والله عشان يعطينا شيء من الاخر. والله مرحبا ونفرجكم وتستانسون. ابرك وسعد. والله انا مرحبا. خلكم قريب مع ضيف جديد ان شاء الله.